الماركتينج الضمان اللي بده من يضمنه واللي مش مضمان. بكل دول العالم معروفة المفاجآت لازم تصير على مراحل عمشان عضلة القلب تتحملش الصدمات، إن كانت مفاجآت سعيدة أو حزينة. يعني مثلا إذا جيت الصبح قلت لك إنه العوض بسلامتك توفى الوالد، هان أنت أكيد رح تزعل كتير. بس إذا رجعت جيت بعد الظهر وقلت لك كمان الوالدة أعطتك عمرة، هان أنت رح تنشل وتصير تكمل حياتك على الكرسي، تتحملش القلب. ونفس الشيء على القصص الحلوه، يعني فيني اجيب لك ايفون هديه وتنبسط فيه، بس ما فيني اجيب لك سياره بارش وكيم كارديشن وربحك اللوتو بيوم واحد، لانه رح تلتوق من الفرحه تنشال. هيك اللبناني عم بصير فيه، كل يوم الصبح بناكل مفاجاه بتخلي الميت يرقص بقبره. واخر سربريز كان تدا انه في مستشفيات فسخت تعاقدها مع الضمان وصار بدها الدولار على 4000. نزلوا على دواره والدبكه يا لبنانيين. يعني من يوم رايح بس الوالد يفوت يعمل عمليه ويطلع عليك 20 مليون، اسك مي كيف بدك تجيبهم؟ انا في الناس ما حدا بيعرف. تسرق، بتشحد، بتبكي، بتحمل جيتار بتعزف تحت جسر الكولا، بترقص مكرين على اشاره الصيفه، دبر راسك. ولا بكره عشان يصيروا يضمنوا حقهم اكثر مستشفيات بيصيروا يعملوا نص الشغل وبس تجيب المصاري بيكملوا النص الثاني. ثانك يو انكم سالتوني كيف. يعني اذا الروايه عبين مي بفضوا ريه وحده بس والثانيه بيتركوها معبايه لتجيب المصاري الباقيين، او اذا مرتك مثلا عم تخلف بظهروا بس راس الصبي وبزازه وبيتركوا النص التحتاني والاجران جوا تجيب الباقي. لك حتى ازمات ما بيعطوك الجتة لتجيب المصاري، بفرزوه بالثلاجه 3 سنين مستعدين كانه دجاج متبل، ولا بيعطوك اياه الا تجيب المصاري. يعني لما كان الدولار يا جماعه، الدولار الاستشفائي لما كان ب 1005 وفي ضمان، كانت العالم عم تموت على ابواب الطوارئ. فتخيل معي عزيزي المشاهد شو راح يصير مع الدولار ب 4000 وما في ضمان. وما في شيء ضمان. يعني الزايده راح تصير تكلفك 30 مليون ليره كاش تشيلها. بعدين انا برايي خليها، ما هي هيك زايده. بعدين بعد هالقرار رح نصير نغسل الكلاوي بمحطه توتال على المغسل، ورح نقطب الجرح عند طنطنا هذه الخياطه، ورح نشيل اللحميه عند سبنس على البراد. ما عادش فيه. بس كمان مش كل الحق على المستشفيات، لانه في بعض المستشفيات اصحاب الضمير وعم بجيبوا نص معداتهم برا وعلى الدولار. بس اذا لا هن بدهم يحسوا بالعالم ولا الدوله بدها تتحرك، بكره مستشفى بتلحق مستشفى، وفجاه بنفيق بنلاقي انه الطبابه صارت بلبنان بس للغني، والفقير بيحضر زان الاتات ومريم نور يتعالج. بس بالنهايه مثل ما الدوله اللبنانيه بتقول، لا داعي للهلع ونحن عم نقدم نموذج للعالم. صحيح يا دولتنا الكريمه عم نقدم نموذج للعالم، بس خليني اشرح لك هي صح. انت عم بتقدمي نموذج كيف بنكون عم نسبح نحن بمجروح بس لابسين عوينات شمس وقانعين حالنا انه عم نسبح باليونان. وجود ايفنينج.